فيصل ولد حروش من فوق الألقاب، اسم سما في قمة المجد بادي، الله يجيره من صواديف الأسباب، شيخ الشيوخ وفي المواقف قيادي، فعله يفك أرقاب وينزل أرقاب، عز الصديد وسقم عينه المعادي، لإصلاح ذات البين ما قفل الباب، مشرعه للحظر هم والبوادي، ومن دون وجهه ما شكا هم وتعاب، دايم على باب الفضيلة ينادي، وليا حصل دون الوطن حزم سلاب، واحتاج الوقفات رجل اجهادي، يقدم لها ويفك لولا سلن شاب، دون الوطن واهل المبادي إفادي، قولا عليه ثبوت ماني بكذاب، أكرم عن أهل الكذب وأهل الدوادي، ما قلتها وأنا انتظر رد وإعجاب، ولا تحرى وش تمد ألا يادي، يلا وفاء للي طلع كل مرقاب، حر مخاليب التفج الثنادي.